آخر، تفضل. يعطيكم العافية. أحمد الحسين الحجي، اللجنة الوطنية لوحدة الشيوعيين السوريين. أول شيء بدي أترحم على شهداء الحرية اللي ضحوا بدمهم فدا هالبلد، فدا كرامة هالمواطنين، فدا حرية هالمواطنين. ثاني شيء، أول مرة بحس إنه هالإعلام، الإعلام السوري بدأ يحاول ولو بخطوات خجولة، ولو بخطوات هل خطوتنا هذه خجولة؟ ها أنت على الهواء مباشرة وتعبر كما تريد، ولكن ما زالت خجولة أستاذي الكريم. أتقبل ذلك. خطوات خجولة ليكون هالإعلام وطني، هالإعلام يمثل الشعب ويبتعد عن إعلام تمجيد الأشخاص وتأليههم. هذا البلد سوريا، سوريا للسوريين كلها. سوريا، أنا برفض تخوين أي شخص. قرب الميكروفون إذا تكرمت. أنا برفض تخوين أي شخص. التخوين يعني السياسة هلأ متبعة بشكل فظيع. سوريا، الشعب السوري شعب رائع، شعب أكثر شعب بتشوفه إنه بحب بلاده. شوف أي شخص من برات سوريا ما بحب بلاده مثل ما السوري بحب بلده. وأكبر دليل على هالشيء إنه السوري يتحمل هالوضع، الوضع الفظيع عقود طويلة، فقط كرامة لعيون إنه المقاومة، فكرة المقاومة. أنا أضم صوتي إلى صوتك تماما، رفض التخوين، ولكن اتفقنا على ذلك مع بدء انطلاق هذه الندوة أن هناك ثوابت، منها رفض الإقصاء حتى وليس التخوين فقط. طالما نحن نجتمع تحت سقف المطلب الوطني ولأجل مصلحة الوطن ونرفض أي تدخل خارجي، نرفض التخوين ونرفض الإقصاء ونرفض الوصاية في الرأي. تفضل. بقول للإعلام السوري كله الخاص والعام اللي عم ياخذ سياسات معينة، قرب أكثر ليكون صوتك مسموع أكثر. بقول للإعلام السوري اللي عم ياخذ دور ثاني، عم ياخذ دور مؤامرة بشكل ثاني، بقول لهم رحماكم، رحماكم بعقولنا، كفاكم، كفاكم، فقد هرمنا، كفاكم استغباء لهذا الشعب. نحن أبناء هذا الوطن، نحن شيوعيين، لم نسمع بوجود إمارات. اليوم في مكان إمارة سلفية، الأمير فلان يتصل يزوج ابنته للأمير فلان. ما زال يعني لا أعرف إنه هل وصلنا لهذا هذا القدر؟ الشعب السوري شعب واعي وشعب طيب، ذكي. وصلت الفكرة، فقط وصلت دقيقة، الفكرة. دقيقة أخرى. فكرة دقيقة أخرى. ليس من المعيب على النظام أن يستجيب لمطالب الشعب ولو تحت التظاهرات وطلبات الشارع. لا أحد يقول أن هذا معيب. بدنا نشوف نحن شلون التظاهرات عم بتم قمعة. نحن التظاهرات بدنا نحميها. نحن بعيني، أنا بعيني، لا، فقط هذه النقطة ضروري. خلينا نسمع، وضحت الفكرة، وصلت الفكرة، الله يخليك. أنا معك. فكرة، أنا ما قلت فكرة. أعطيني فكرة جديدة، تفضل. التظاهرات يوم الخميس اللي صار، كلنا بحلب كنا ربما مقتنعين بشكل أو بآخر أنه يوجد جماعات مسلحة، يوجد ويوجد ويوجد كما يقول الإعلام السوري، ولكن عندما رأينا يوم لنتيح ماذا حدث يوم الخميس، الجماعات هي مطلوبة للأمن، اليوم تصبح هي تطبق الأمن بسيوف، بجنديانات، بعصي، إذا بتريد. هذا الوضع خلص لا يحتمل. وصل. خلينا نسمع رأي آخر. تفضل أستاذ.